هلا بخونا الغالي اللي ينور الكوت دائما. بدو اروح لك حبيبي. اي قاعة يطب له هو نور علينا. انت النور. حي الله شمعة العراق مدربنا الدولي وبطل كاس وزير الداخلية وبطل العراق الكابتن وصانع النجوم صاد نون الكابتن نصير الودي مع الاتحاد العراقي المركزي لبناء الاجسام بغداد وفرع واسط، ويدعم دائما الرياضيين ووكيل شركة زيونه جروب. نبارك له على افتتاح قاعته الجديدة بشارع الهوره، قاعة اكشن جيم، وحضور ايضا اطبق على الواز الكابتن مرتضى الاسباني، ونقول له الف الف مبروك وان كل الخير، ونبارك الكابتن نصير هودي بحضور كل الاشقاء والاصدقاء. حبيبي يا ورده. حي الله الكابتن نصير هودي، والف الف مبروك واحلى رماش لاهل الكوت. هاي ولاية مياح. والنعم. حي الله مياح، وحي الله محافظة واسط، والكوس عندنا 10 بربع، والبطولات 10 بربع، والدروعة. وين الدروعة؟ هاي الدروعة. ونشكر دعم شركة باور هاوس العراق على جميع الأجهزة دعموها الكابتن حسن فؤاد الشحماني للكابتن نصير هوادي، وحي الله كل أبطال الكوت، والف الف مبروك. واليوم نوزع شكليات، وحي الله نصير هوادي المياحي. واقطع.